حي الله أبيات شاعر تحمل الفحوى في خانة الشعر فاقت مستوى الخبرة، شعت كنور القمر بحروفها ضوى، نبرة تقوم خليل الشعر من قبره، ظلم الليالي وظلم أيام لا غروة، قد فجرت غيظ شاعر نار في شعره على الظروف العويصة والجفاواوى، إلى آخر السلسلة والبرد في ظهره، وحن ما حن الطائف داخل المحوى مسجون ما حد عرف سره ولا جهله. لا سامح الله من سبب ومن آوى، فقر النشامى جعل السهم في نحره، هنرفع الجيل فوق الراس من علوى، حيا قباله حيا قباله وحيا من وصف ذكره، حي بن بيحان صياد العدا لنوى، حداد قوم الحدا كالصقر في وكره، قد صاحوا الناس من ذي الوقت ذي دوى، كالنسر لا داخل الديوان والحجره، قد صاحوا الناس من صاحب المكوى، لو امسكه اقطعه نصفين من خصره، والقيه جثه وتاكل منهم ماوى، وللسباع الضواري تنهج الجفره، والعسر لو كان كاين حي يتبدوى، لتلقفه بالعصا والسيف والطهره، واقول له ارجع ليش قبلت تتلوى، وراجمه بالحجار الصم واطره، والاكثر الليل وكاواه تانوت هثوى، ضربت عنقه بسيفي وابعد الحسره، واللف على السم في الصحفه وفي المروى، واجرعه غصب واضرب في الوريد ابره، واستقبل الضيف يتغدى ويتقهوى، الخير واجد وربي قد حجب ستره، الخير واجد وربي قد حجب ستره، وابني ابن زين واقول لابني تحروى، واختار له بنت جيد تشبه المهره، واقول له اعزم ضيوفك واحلبة عكوى، واشمخ شموخ القمر والشمس والزهره، من فضل ربي دفنت القل والشقوى، باليسر واليمن لا فشله ولا عسره، مع التحيه ومكتوب الدبا يروى، اعجاب في شعر ابو فارس وفي نثره.